نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صباح الخير أو مساء الخير على حسب ما بتشوف الفيديو بتاع النهاردة. جايلكم النهاردة في فيديو كده على السريع. هنعمل النهاردة مع بعض وصفة جميلة جدا. هنعمل بطاطس باللحمة الضاني. طريقتها سهلة جدا وبسيطة، وعايزة اقولكم مش هتاخد معاكي وقت كتير خالص على البوتاجاز. نسمي الله ونخش على طول على الفيديو بتاعنا. اول حاجه هنا عملتها، جبت حله مقطعه فيها 3 فصوص من الثوم وقرن فلفل او نص قرن فلفل كده حامي، ومعايا 3 بصلات متقطعين مكعبات صغير بالشكل ده. الفلفل اختياري، مش عايزه تحط براحتك، بس طبعا البصل والثوم شيء اساسي. حطينا بقى الزيت، وكمان زودت هنا ربع معلقه من السمنه البلدي. انا مش هصفر البصلايه معايا، انا البصلايه اول ما كده تدبل في الزيت هنزل عليهم باللحمه الضاني اللي معايا. طبعا هي اللحمه الضاني مش كتيره، وكانت كمان صغيره، فعشان كده مش خدتش معايا سوا. هقلب بقى اللحمه دي في البصل لغايه ما اشم بقى ريحه اللحمه في البصل، وكمان لون اللحمه معانا يتغير. وهنا بقى اول ما خلاص شوحتها كويس جدا اللحمه، معايا هنا 4 حبايات من الطماطم متقطعين مكعبات صغيره، برضو نزلتهم كده على اللحمه بعد ما اتشوحت، وهديهم تقليبتين 3 كده مع اللحمه. بهاراتنا: عود من القرفه، مكعب مرقه، فلفل اسمر، كزبره ناشفه، وكاري، ورشه بسيطه من الكمون. تمام. طبعا هنا بحاول ان انا ادوب كده مكعب المرقه. عايزه اقولكم كانت طعمها جميل جدا. هنا بقى بعد ما شوحتهم كويس جدا، البهارات مع البصل مع الطماطم، شايفين شكلها عامل ازاي قبل ما تسوي؟ عايزه اقولكم كانت ريحتها جميله جدا. زودناها بقى ميه عشان خاطر تستوي كويس جدا اللحمه. وعايزه اقولكم انها زي ما قلت لكم ما خدتش وقت كتير، لان اللحمه صغيره فما خدتش معايا وقت في السوى. هنا بقى هعمل بعد ما خلاص اللحمه بتاعتنا استوت، كانت استوت تماما. جبت هنا حبتين من البطاطس مقطعاهم مكعبات صغيرة. هحط هنا بقى الملح، لان طبعا احنا محطناش ملح، كانت ناقصة ملح، فزودنا لها نص معلقة كده من الملح عشان بقى كانت خلاص. طبعا البطاطس عارفين انها ما بتاخدش وقت، هنا بقى حطينا الملح. فهنسيب بقى البطاطس كمان نص ساعة او اقل كمان من نص ساعة، لان انا زي ما قلت لكم اللحمة معايا مستوية وطفيت عليها نص ساعة وضفين عليها. بعد ما طفيت عليها عملت هتاكلي بطاطس ولحمه ضاني بريحه الفحم. ولحت كده فحمايه، حطيتها على الحله على قشر بصل ونقطه زيت زي ما احنا شايفين كده الدخانه. كانت حاجه كده عظمه على عظمه. زي ما قلت لك هتاكلي لحمه وكمان بطاطس بطعم الفحم. جربيها بالطريقه دي وان شاء الله هتعجبك وهتحبيها جدا جدا جدا. وزي ما احنا شايفين كل حاجة هنا كانت استوت معايا، البطاطس مستوية واللحمة كمان مستوية. عايز اقولكم كانت زبدة والله يا جماعة، كانت طعمها وريحتها حاجة كده عسل. اتمنى تجربوا الوصفة دي وان شاء الله هتعجبكم. ما تنسيش بقى لو اول مرة تشوفيني تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. ومع السلامة.